فرق المعاملة قدام الضيوف وبعد ما يروحوا. لك يا اهلا وسهلا ام خالد، يا اهلا وسهلا، والله نورتي، قسما بالله مشتاقت لك كوميات كوميات، مشتاقت لك يا ميت اهلا وسهلا، والله العظيم من يومين كنت بسيرتك، كنت بدي حاكيك اقول لك انه تعي تيجي لعندي، كنت مشتاقت لك، هيك تذكرتك بقصه، قلت لحاكيك تيجي لعندي، بس والله ما بعرف شو اللي شغلني عنك، يا ميت اهلا وسهلا. تعي ماما تعي، شو مستحي، تعي. شوفي لي الاموره العروس الصغيره، شوفي لي انت، شوفي لي الجمال، شوفي لي الامامير. ما شاء انا الله. كلياتها. هاي الصغيره عندك؟ لا، في عندي وحده اصغر منها. لا هي ما في منها، هي خير الله بحبها لهي، هي اكثر وحده مدلله عندي، بيني وبينك عليها فصول كثير حلوين. هي قولي لها كيفك خالته؟ كيفك خالته؟ ما في منها هي، هي لا، هي الاموره الحلوه هي. يا روحي العبي مع اخواتك حبيبتي، روحي. مرضيه مرضيه، الله يرضى عليها شو مرضيه، من هي وصغيره بتسمع الكلمه، شوف قديش عمرها، بحكيها الكلمه مره واحده، مو مثل اخواتها، يعني هي بسم الله ما شاء الله عليها، مخها هيك فتح دغري دغري بتلقط الكلام. لك والله اهلين ام خالد، يا ميت اهلا وسهلا، والله نورتي. لك طمنيني عن بناتك، كيف احوالهم، كيف امورهم؟ هي بنتك اللي جوزتيها على المانيا، ان شاء الله انها بخير، ما في شيء مضايقها، امورها تمام مع بيت حماها؟ ماما بدي اقول لك شيء. عن اذنك ام خالد، قولي لي حبيبتي قربي. ايه يا حبيبتي انت، لا يا عمري، كلي انت وانا هلا بيجي. حبيبتي انت انا اكلت، يلا الله يرضى عليك، يلا روحي حبيبتي روحي، الله يرضى عليها، الله يرضى عليها، والله ما في منها هالبنت، مو مثل هديك، عندي هديك الصغيره طالعه لابوها، يبعث لها ضربه، ما بتستفقدني بشيء، على هذا عم تقلي عم تقلي ماما انا اكل ولا استناك، شفتك ما اكلتي، الله يرضى عليها، والله ما في منها. مناح البنات حلوين، ونسيني البنات، بقول لك صبيان، ما في حناين بعد البنات. يا ميت اهلا وسهلا ام خالد. الله معك ام خالد، زارتنا البركه، اهلا وسهلا، كل يوم تعالي، ايه اهلا وسهلا ام خالد، اهلا وسهلا. يبعث لك قتلك، انا كم مره قلت لك بس يجي لعندي عالم تطلعي على الصالون، لا تطلعي على الصالون، لا تطلعي، لا تطلعي، كنت تزوقي انت واختك قتل، يا كنت تزوقوا، إيه كنت تزوقوا، إيه هذا يبعث لكم حمى، يبعث لكم هالكه هلكتوني، اجايتوا شبشينه تقولي لي ماما اختي شخت على حالها، إذا الله لا يوفقك قدام الجارة ما تفضحنا ام خالد، على البنات، والله هم البنات للممات، يبعث لكم هالكه هلكتوني. الله وكيلك هلكوني يا اختي، اجت لعندي جارتي ام خالد، ما شالوا غرض عني، قوموا اقعد قدام هالجاره، قوموا اقعد، قوموا اقعد، ولا وحده فيهم استحت. هالكلاب الحقرة الواطيين قال جيبي بنات بترتاحي، لك استحت وحده فيهم تجيب لي كاسة الشاي لعندي. ام خالد قاعده عم تطلع فيهم، انا رايحه جاي رايحه جايه، يعدمني البنات وخلفة البنات. لك نيالك نيالك خلفتك كلها صبيان، نيالك يا اختي. قال بنات، قال لك والله شي بطقق، شو هاد؟ ايه جيب لي معك كليان بندوره وكيلو خيار وكيلو ماما. شو بدك؟ بدنا ناكل. بدكم تاكلوا؟ يبعث لكم هالكي، كنتوا تشبعوا اكل انت واختك، لسه الصبح طعميتكم، لسه الصبح، لسه الصبح طعميتكم، الله لا يوفقكم، ليك انا العيشه ما عاد اقدر عليها، بناتك ابدا ما عاد اقدر اتحملهم انا، ها؟ تعال شوف لي حل معهم، ما ناقص غير يقوموا يضربوني قدام ام خالد، اجت ام خالد لعندي اليوم، فضحوني، فضحوني قدام ام خالد.